شوفوا زنود العربية كيف بتقص البندورة للتبولة. As mulheres cortando tomate para tabule no sítio. Pronto. Ela explica. يا عيني يا عيني، اسم الله اسم الله اسم الله. شي حلو. يا عيني شو هيدا شو هيدا، قص البندورة. صورة. لا بقى شغلة حلوة هاي، شغلة القص هالفرم الناعم، يعني سلم ايديكم. ايوه تعلموا تعلموا الفرم. والله يا هند بسم الله عليكي، تبولة رح تطلع طيبة. شو امل؟ امل يا امل، يا امل حياتي، امل حياتي، يا حبي غالي. Obrigada. فيديو فيديو فيديو. كيفك مبسوط؟ كل شيء تمام؟ يعطيكم العافية. الله يعافيك. ما أحلى هالنسوان اللي عم تشتغل، شي بشهي على الشغل. عم قول لهم أنا.